ابن اخوه عبد القادر. ايوه يعني صار ما كان عم يسجل. مصطفى. سجلتوا عندكم؟ نفذ. ليكو ليكو ليكو. نفذ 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 نفذ. معمل الغاز. الله اكبر. في معمل الغاز، في معمل الغاز. الله اكبر. اجرار اجرار. في معمل الغاز. الله اكبر. الله اكبر. الله اكبر. الله اكبر. بردا وسلاما يا رب. الله أكبر، الله أكبر. خليك خليك. اطلع اطلع ساعدوني، افتحوا لي الباب، يلا مفتوح. هلا سلام من هون اخذوه بالناس على المسجد.